وجدوا احسن غداء او عشاء مقرمش ولذيذ وصحي اكثر من الوجبات السريعه اللي كنشريوها من الزنقه. في المرحله الاولى غادي نغسلوا البطاطا ديالنا مزيان. الا اختاريتوا هاد البطاطا البيضاء فتقدروا تخليوها بالقشور ديالها. غادي نقطعوها على شكل اصابع. غنستعملوا كذلك البطاطا الحلوه، وكنركز على ان هاد البطاطا الحلوه كتجي لذيذه بزاف وهذه احسن طريقه طيبوها بها. غنزيد الاعشاب. غنستعمل اكليل الجبل او الازير وشويه ديال الزعتر البري. غنزيد الملحه وشويه ديال الحار. غنزيد طريف صغير ديال الزبده. تقدروا تذوبوا هاد الطريف هذا وتكبوه على البطاطا وتخلطوها. انا استعملته هكاك وكندهنو مزيان على الاصابع ديال البطاطا ديالي. بهادشي كتكون البطاطا ديالي جاهزه باش طيب. ما غادي نسلقها ما والو، غادي نحطها مباشره في الطبق ديال الفرن اللي غادي يكون مغطي بورق الطبخ. غادي نخليها على جنب وندوز نوجد الدجاج ديالي. غناخذ صدر واحد ديال الدجاج وغادي نقطعو على سمك 3 الاضعاف ديال اصابع البطاطس. هادشي اللي غادي يخليه غيطيب في نفس الوقت مع البطاطس وما غاديش ينشف من الداخل. غادي ناخذ بيضه وحده، نزيد عليها الملحه وشويه د البزار وشويه ديال الفلفل الحار. هاد الفلفل الحار اختياري. غادي نخلطها ونغمس فيها القطع ديال الدجاج ديالي. من بعد غادي ناخذ واحد الكيس بلاستيك الغذائي. غادي نحط فيه شويه ديال الشوفان، تقريبا واحد نص كاس، وغادي نقليه كاع القطع ديال الدجاج. ما بقى عليا دابا غير نحرك هذا الكيس مزيان باش ديك الشوفان يتوزع على كاع قطع الدجاج، وهادشي اللي غيعطيني واحد القرمشه خطيره ملي يطيب. الهدف من هذه الوصفه هي يكون عندنا قطع ديال الدجاج او ديال البطاطا مقرنشين من برا وطريين ورطبين من الداخل. غناخذ قطعه صغيره ديال الزبده ونوزعها على كل طريف ديال الدجاج. الفرن يكون مسخن مسبقا على 220 درجه. كنحطوا الطاوه ديالنا طيب وكنقربوها من الجهه الفوقانيه. من بعد دقائق او من بعد ما يبان لي داكشي بدا كيتحمر، كنخرجو من الفران وكنقلب كلشي وكنعاود نردو يتحمر من الفوق. ها هما وجدوا كما كتشوفوا المنظر كيجي رائع. رافقوها بالصلصه المفضله عندكم. كما كتشوفوا البطاطا كتجي مقرمشه من برا وطريه بزاف من الداخل. صدر الدجاج كذلك كيجي مقرمش من برا بسبب الشوفان ورطب وطري من الداخل. كنتمنى هذه الوصفه خفيفه الظريفه تكون عجباتكم. نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.